سلامتك يا بنتي، صار لك شيء؟ مين فك الحبل؟ فك لحاله. وليش ما هربتي؟ لأنه مو فضة اللي بترضى يضل عقال أبوها معلق برقبته وما يرتفع على راسه. اللي بتحكي هيك ما بتخطي وبتوقع حالها بلسان الناس. أنا شريفة طاهرة، بس لسان الناس ما بيرحم. لسان الناس لوتك بالوحل، والشرف غالي أغلى من الروح. لسانهم هو الوحل. أبي غسيل شرفك وذبحني. أنا عندي الموت أهون من إني أشوف الذل بعيونك. أبي اقتلني، اقتلني ورد شرفك قدامهم. أنا ما عدت أقدر أعيش معهم، ما عدت أقدر أعيش معهم. فضة، أنت متأكدة؟ مثل ماني شايفتك بعيوني، واللي حارق قلبي إنك عم تظن فيي ظن السوء. شو جابه على التبان لكان؟ هرب من الغارة وهيك خلق خلقة. كان عم يحاكيني من فوق الحيط. ليش؟ بده يخطبني. يعني عم تعترفي؟ ليش؟ الخطبة عار؟ حرام؟ طبعا حرام. لما ما بتكون عن طريق الناس حرام، لما ما بتكون بوجاهها والرجال بشوارب، بدل ما يرتفع الراس بيتنكس ليوم القيامة، وبتكون عار وألف عار. عباس كذاب. لو كان قصده شريف ما كان استعمل هالطريقة الوسخة هي. لا، عباس صادق. وعم بتدافع عنه كمان. لك لك عم بتدافع. طالما بدي موت ما راح احكي غير الحق. ليش ما ساء وجاهها لكان؟ لأنه أنا ما رضيت. ليش؟ لأنه ما في بحيلته شيء. مستحيل، مستحيل. مثل ما الزعلان بينسل شعره من راسه، نسلتنا الضيعة وطيشتنا بالفضا. ضعنا وراسنا منكس، ولا عادت الدنيا دنيا، ولا عادوا الناس ناس. يا حيف عليك يا عمر، نصك شقا ونصك عذاب وقهر. أبي، أبي اذبحني، أنا فداك. شو مفتكرتيني جزار؟ لك السكين يلي بدها تمسك بدها تحز رقبتي وتقتلني إلي قبل ما تقتلك إلك. سلامتك يا أبي، سلامتك. فضة، نحن انقطعت لقمتنا من الركنية. أنا يا أبي، أنا ما بريد كون السبب وأحرمك من الرجعة على الضيعة. الضيعة مو أغلى منك يا فضة. أنا بعد ما ماتت أمك الله يرحمها صار كل أملي متعلق فيك أنت. ليلي يا أبي، بس أنا مو ممكن أعيش وأنت ذليل. نرحل. لوين؟ أرض الله واسعة، منروح على الشام الكبيرة، هنيك لا بنعرف حدا ولا حدا بيعرفنا. هلا بنشوف لنا شي ضيعة بننام فيها للصبح وبعدين على الشام. فضة، انت بتريديه لعباس؟ يعني لأنه فقير؟ لا. لكن نصيب غير.